بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم معكم الدكتورة هيا حجازي، طبيبة نساء وتوليد من قطاع غزة ضمن برنامج البورد الفلسطيني في تخصص النساء والتوليد. اليوم أنا بحكي عن موضوع كتير وصلنا عليه استشارات على صفحتي الانستجرام من أغلب متابعين، وبيسألوني يا دكتورة كيف نتعامل مع الالتهابات المهبلية المتكررة. وصبايا كتير أنا شفتهم بأرض الواقع بتيجي عندي على العيادة كتير رايحة عند أطباء، ووصلت يعني أنا حالات من كتر ما عندها التهابات كانت تيجي عندي جايبة كيس مش مخلية نوع أدوية إلا مختاه، وبتجرب مرة تحاميل، مرة كريم مهبلي، مرة مضاد حيوي. وشفت أنا حالات من كتر ما عندها التهابات مهبلية متكررة للأسف اللي صار عندها مع أخذ المضادات الحيوية بكثرة وبدون رجوع إلى مثلا الطبيب، أو بدون عمل اللي هو مزرعة مناسبة أو تحديد نوع البكتيريا أو الفطر المسبب، أخذت علاجات كتير وصلت فيها إنه صعب جدا تستجيب لأي كريم مهبلي أو لأي تحاميل مهبلية أو لأي مضاد مثلا وريدي، وإنه بالنهاية صارت تدخل على المستشفى تاخذ علاجات وردية للتخلص من الالتهابات المهبلية. اليوم بدي أحكي لكم بشكل عام أو بشكل مختصر كيف نتعامل مع الالتهابات المهبلية المتكررة، كيف أنت تقدري بتغيري من هذا الاشي، تحدي أو تمنعي نفسك من الوصول لهذه المرحلة، وبنفس الوقت أنت تعالجي نفسك بطريقة صح. يعني درهم وقاية خير من قنطار علاج. طبعا الالتهابات المهبلية ممكن يكون سببها إما بكتيريا أو فطريات، وطبعا لا الصبايا غير المتزوجات بالغالب بيكون السبب فطري وبنعالجهم بمضاد فطري واستعمال اللي هو غسول خارجي، وممكن لو كان طبيعة الإفرازات مثلا مائلة للأخضر مائلة للأصفر أتوجه إني أنا أعالجها بمضاد بكتيري. هذا للصبايا الغير المتزوجات. يعني الالتهابات المهبلية مش إشي فقط مقتصر على المتزوجة، لا هو إشي ممكن يوصل للمتزوجة ولغير المتزوجة. وبدكم تعرفوا انه الالتهابات المهبلية عند المتزوجين بيكون عندهم اشد واكثر حدة من الفتيات غير المتزوجات، لانه المتزوجين بصير عندهم مع العلاقة الزوجية ومع العلاج اللي هو ممكن توصل هذه الالتهابات المهبلية لالتهابات في عنق الرحم، لقرحة عنق الرحم، لالتهابات في الحوض والى ما غير ذلك. طبعا عشان تكونوا انتم عارفين وتكونوا بالصورة انه ينطلق اول مفهوم لإلك للالتهابات المهبلية انك تحافظي على النظافة الشخصية، سواء كنت عزباء او كنت متزوجة. يجب انه يا صبايا تغيري الملابس الداخلية بشكل يومي، وللاسف في فتيات ما عندهم جهل من هذه الناحية، او ممكن تشوف طبيعة الملابس ما عليها مثلا اي رائع اي افرازات او اي سوائل، فبتقول لك خلص انا مش راح اغير او اعي نضاف زي ما هم. لا، بقول لك الافضل انك تغيري يوميا ملابسك الداخلية، لانه في بكتيريا بتكون على هذه الاواعي ممكن ايش مع قلة التغيير، ومع انه المنطقة كمان مع لبس الملابس المنطقة ما بيوصل فيها هواء كتير فتتعرض الى الالتهابات سواء كنت متزوجة او غير متزوجة. شغلة تانية يا صبايا، حاولي دايما تلبسي ملابس واسعة. لبس الملابس الضيقة سواء كانت ملابس داخلية او بلاطين مثلا الجينز بيؤدي الى قلة التهوية في المنطقة الخاصة وبعرضك للالتهابات المهبلية، وهذا المفهوم بيشمل متزوجات وغير متزوجات. شغلة ثالثة ومهمة كتير، في صبايا كانوا يشكوا لي انه يا دكتورة انا ما في عندي التهابات بس جديد صرت احس في التهابات مع اني بحافظ على النظافة وبلبس ملابس واسعة. فانا اكتشفت من كلامهم انها هي بتستعمل مثلا على سبيل المثال فوط جودتها رديئة. طبعا الفوط الصحية سواء كانت فوط يومية او سواء كانت فوط الدورة الشهرية يجب انك انت تعتمدي انك تغيري الفوطة على الاقل كل 6 ل 8 ساعات. يعني انت في اليوم تكون غيرت على الاقل 3 فوط حتى يا صبايا لو كانت الفوطة نظيفة. صدقوني الفوط هذه لما تنحط على المنطقة الخاصة بعد ساعتين او 3 ساعات راح يصير لها رائحة. الرائحة هذه ايش سببها؟ قلة تهوية مع بكتيريا. فانا بنصح سواء كنت فتاة عزباء او فتاة متزوجة انك انت تعتمدي على نظام انك تغيري الفوط بكل 6 ل 8 ساعات. ولو انت لاحظتي انه مثلا عندك التهابات مهبليه وبنفس الوقت في تسلق جلدي او في احمرار عندك، بنصحك طبعا انك انت وقتها تغيري نوعيه الفوط، ودائما الجئي الى الفوط الصحيه، لانه في انواع كثير فوط تجاريه بتلاقيها بالسوبر ماركت، لا دوري في النوعيات الجيده اللي موجوده في الصيدليات. وطبعا كمان شغله ومهمه جدا بدي احكيها عن الغسولات الطبيه، سواء كنت انت فتاه متزوجه او عزباء. استعمال الغسول الطبي هذا ضمن
روتين خاص للعنايه بالمنطقه الخاصه. دائما الغسول الطبي سواء كنت عزباء او متزوجه بدك تستعملي تشطيف خارجي وليس داخلي. اليوم في صبايا كتير للاسف بتقول لك انا بستعمل الغسول بخففه، يعني انت حره بطريقه استعمال الغسول، بخففه في ميه، بحطه في ازازه من هالكلام، وبتقول لك بستعمل له زي مضخه وبضخه جوا المهبل. يا صبايا ربنا خلق المهبل بوسطيه بي اتش معينه، يعني في له وسطيه معينه، لا اللي هو الوسط الحامضي والقاعدي في المهبل له وسطيه معينه. يعني هم بقول لك ان إيه لما يكون الوسط المهبلي مائل للحمض اكثر بيحميكي انت من حصول الالتهابات. اليوم انت لما تروحي تستعملي غسول طبي وتضخيه جوا المهبل انت قاعده بتغيري في الوسطيه تاعت المهبل، بنفس الوقت انت قاعده بتخلصي جسمك من البكتيريا النافعه. اليوم في بكتيريا نافعه ربنا خلقها عندك بتحميك، زي البكتيريا اللي على الجلد، زي البكتيريا اللي في الامعاء، ربنا خلقها فيكي في جسمك منك وفيكي. تروحي اليوم انت تغيري الوسطيه انك تضخي قاعده مواد. طب ما انت يا قتلت البكتيريا يا اما خليت الجسم يتخلص ونزلت هذه البكتيريا في اللي هو مع استعمالك للغسول. فبالتالي ما تستعملي الغسول ضخ مهبلي داخلي فقط خارجي. واستعمال الغسول على فكره مش مقتصر فقط للمتزوجات، وهذه للاسف ثقافه منتشره كثير في مجتمعاتنا، انه انا بنت مش متزوجه لا ايش استعمل غسول طبي. لا يا حبيبتي، انتوا للاسف اليوم مثلا بعد الدوره الشهريه رحتي تتحممي او خلال الدوره الشهريه، طبيعي بدك تحطي على جسمك مواد شامبو صابونه، ممنوع تحطي صابونه على المنطقه الحساسه من تحت، وممنوع تستعمل الشامبو. لا، بتجيبي غسول طبي له بي اتش معينه قريبه، يعني تقريبا من 4.5 ل 4.6، قريبه جدا من البي اتش تاعت اللي هو وسطيه المهبل والمنطقه الخاصه، عشان لما تستعملها ما تحسي بحرقان، ما تحسي بتسلق جلدي والى ما غير ذلك. اليوم ديروا بالكم الشامبو يعني اللي في السوق او في اغلب الشامبوهات التجاريه اليوم هي مصنوعه بمواد كيماويه للشعر مثلا للجسم، مش مصنوعه عشان تحطيها تحت في المنطقه الخاصه. سواء كنت متزوجه او غير متزوجه بتستعملي دائما غسول طبي مصنوع بمواد طبيه، من ضمنها اللاكتيك اسيد اللي بيعزز البكتيريا النافعه وبقلل نسبه حدوث الالتهابات وبيعطي المنطقه الخاصه رائحه ونظافه معينه. طبعا بالنسبه كمان لشيء بدي احكيه صراحه خصوصي للمتزوجات، في كثير صبايا بتقول لك انا بستعمل مزيل العرق للمنطقه الحساسه عشان اعطيها ريحه حلوه، او انا بستعمل برفان، وعن جد بتصير، وانا شفت بعيني صبايا بترشرش روائح على المنطقه الحساسه خجلانه، بتقول لك انا متزوجه انا عروسه جديد بخجل من ريحه المنطقه. طبعا غلط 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 تستعملي هذه المواد، انت اليوم بتضر حالك، ممكن تحرق المنطقه، بتعرضي نفسك ايش للبكتيريا وبتعرضي نفسك للالتهابات. طبعا في شغله مهمه بدي احكيها كمان، درهم وقايه خير من قنطار علاج، بخصوص بقول لك يفضل انه قبل العلاقه الزوجيه يتم تفريغ المثانه قبل وبعد. في اطباء او في مصادر طبيه بتقول لك هذا ملوش اساس من الصحه، ولكن مش غلط انه يتم تفريغ المثانه. ليش؟ لانه حتى نسبه حدوث الالتهابات بتزيد، الالتهابات البوليه والمهبليه، فتحه البول وفتحه المهبل جنب بعض، فبقول لك انت كمان بتقلل من نسبه حدوث الالتهابات بشكل عام عن طريق تفريغ المثانه. بدي احكي كمان بالنسبه للسيدات اللي بيعانوا من الالتهابات المهبليه المتكرره او من الالتهابات المهبليه بشكل عام، يجب عليك اول ما تشوفي انه في عندك افرازات بلون معين، بحكه، بريحه، بحرقان، بتروحي مباشره على الطبيب، بقيمك من لون الافرازات، بحدد هل السبب بكتيريا او فطريات وبيعالجك بناء على السبب. هاي نقطه رقم واحد. ثاني شيء، ما بينفع تاخذي مضادات حيويه بشكل عشوائي، لانه اخذك للمضادات الحيويه بشكل عشوائي بيعمل مقاومه للبكتيريا او للفطر للعلاج. وثالث شيء، يجب عليك انت إذا حدث معك التهاب والدكتور عالجك بعدها رجعتي كمان مرة بنفس الشكوى، يجب عليك تطلبي من طبيبك يا دكتور اعمل لي مسحة مهبلية، بناخد عينة من هذا الإفراز وبنبعته على المختبر وبنعطيك العلاج الصح حسب المزرعة. وشغلة تانية بدك تعرفيها كمان، انه الالتهابات المهبلية المتكررة ممكن يكون سببها الزوج، وبالدليل في سيدات كتير بتيجي على العيادات بعطيها علاج بتقول لي يا دكتور عن جد عن جد انا تحسنت كتير خلال فترة العلاج، لانه انا خلال فترة العلاج للالتهابات المهبلية بقول للست يفضل عدم وجود علاقة زوجية او استعمال المنع الطبيعي او الكندوم اللي هو العازل عشان امنع نقل العدوى بين الطرفين. بتيجي الست عندي بتقول لي خلال فترة علاجه ومع الابتعاد مثلا عن الزوج او عن طريق اللي هو القذف الخارجي او استعمال العازل
نازل، انا تحسنت كتير. لما طبت من الالتهابات ورجعت العلاقه الزوجيه، رجعت عندي الالتهابات مره ثانيه وشديده. وقتها انا لحالي بعرف انه زوجها احتمال كبير يكون هو سبب العدوى، فبنصحها انه زوجها يعمل فحص للسائل المنوي. طبعا بيكون فحص السائل المنوي بعد امتناع عن الجماع 3 ل 4 ايام في اي مختبر. بروح على المختبر نفسه، ما يكونش متوتر، يكون هادي عشان تكون النسبه والتحليل يكون منيح. وممكن نكتب علاج للزوج والزوجه، بس انا ما بكتب للزوج عشوائي، انا بكتب للزوج بناء على تحليل السائل المنوي. برضه في سيدات بتقول لك انا يا دكتوره عملت تحليل سائل منوي وزوجي ما عندوش التهابات وتعالجت مره ومرتين وثلاثه. بنصحها تعمل فحص دوري للسكر، لانه السكر العالي او مرضى السكر او عدم انتظام السكر عندك بيعرضك لضعف المناعه وبيعرضك للالتهابات المهبليه المتكرره. نقطة صغيرة وآخر إشي بحب أضيفه للفيديو، يا صبايا انتبهي دايما إنه السيدات اللي عندهم وزن زائد وعدم التزام بنظام صحي غذائي بيؤدي إلى زيادة نسبة حدوث الالتهابات المهبلية المتكررة. فنصيحة، قللي من وزنك، مارسي نشاط رياضي، حافظي على نوعية وجودة الأطعمة اللي انت بتاخديها، وإن شاء الله ربنا يحميك وما بضرك وما بتتعرضي للالتهابات المهبلية المتكررة. بتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. اعملوا سبسكرايب للقناة وتفعيل لزر أو جرس التنبيه عشان يوصلكم المعلومات الجديدة وتستفيدوا، وشكرا.